السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى كي جاك وبركاته. اخويا الاداء ديال المغرب وهذا الشيء هذا اللي دار؟ كي جاك الاداء ديال المغرب وهذا الشيء هذا اللي دار؟ لعبوا مع الجزائر البارح، ياك؟ لا، مع البرازيل. البرازيل هذيك. اه. وهردناها وخرجنا ب5-2 او لا؟ لا، ماشي 5-2. 1-1. وانا مبلي بكره ولا كره في مشى كنلعب معاهم، حاضيهم، متابعهم. بصراحة المغرب البارح لعبوا مع امريكا، ياك؟ وحردوا لي امريكا. البرازيل. 4-0. البرازيل. 4 شنو هي البرازيل؟ اه. لعبوا مع البرازيل. والبرازيل غلبتنا ب5-0. وراه تعادلنا معاها، الله يهديك. تعادلنا. البارح كنلعبوا. واش هنقول لك، ما شاء الله على البرازيل، لعبت مع نيجيريا. مع المغرب، البرازيل مع المغرب. ورانا الكره كنتبعها. واش دابا انت زعما كتحماق عليا ولا؟ لا حاشا. والمغرب راه انا متبع، والمغرب راه انا مغربي اصلا. وانت مغربي وما عرفتش مع من اللعبه. ولعبت مع هذيك البرتغال. البرازيل، الله يهديك. وطحنا البرتغال البارح. البرازيل والمغرب، والبرازيل شفتوا والمغرب. المغرب والمغرب، الله راضي عليكم. شفتوا المغاربة ما شاء الله، 4-0، 4-2. كل 4-2. المغرب لعبت البارح لعبت مع البرازيل. المغرب والبرازيل البارح. الصراحة عجبوني. عرفتي هذاك اللاعب هذاك شنو سميتو، هذاك اللي كيكون سميتو بونو ماركا 2. الله يهديك، راه بونو حارس. يا بونو حارس. وشكون اللي يكون ماركا هذاك البيوت؟ علاش تفرج زعما؟ ماركا السيباري، ماركا السيباري وماركا فينيسيوس. السيباري. شحال نقول لك، السيباري تبارك الله. برافو عليه. وماركا فينيسيوس. شكون ثاني فينيسيو عاود؟ راه كيلعب مع مع الريال. ايوا قلت لك انا المغرب لعبت مع الريال البارح، انت كتقول لي ولا لا. ولا اللاعب كيلعب في النادي ديال الريال، اما هو كيلعب في البرازيل. واش انا بعدا بصراحة واخا متبع المغاربة البارح. وانا الاول مشيت نشاهد. لا، راه انا الاول مشيت. عليها لقيتك شاد الكرسي. واش وطالع مع حافظ ولا ما حافظش؟ ياك سولتي عليهم كلهم، قلت لكم اللي مارك بونو ماركاشوش. فينيسيو. الله يهديك الله. راه بونو راه طاكي طاكي، اش كتقول؟ واش هو اللي حارس؟ هو هذاك، الله هذاك يرضى عليك. الطويل. هذاك. ما شاء الله. عرفتي هذاك؟ واحد النهار. عرفتي بلي تارها من درت نسيبي جابها في اجا، عرفتي فين؟ فين؟ ومن درت نسيبي جابها في المدينة. لا هنينا. وقيلا غير كتبه. هاي كتبه. المهم الصراحة هذه المناسبة تحياتنا، شنو بغيت تقول السياسيين؟ تحياتنا للمغرب، المغرب اللي تفوق ب3-2 على نيجيريا البارح ما شاء الله. ورا البرازيل والمغرب 1-1. خرجوا 1-1. إذن ألف مبروك والحمد لله، ألف مبروك للمنتخب المغربي، لعبوا مع من؟ مع البرازيل. ولكن الصراحة البرازيل كانت في القمة والمغرب كذلك في القمة. الصراحة كنا بغينا نتوفقوا ب2-1 ولكن ما كتبش. يا ودي، الأيام كلها جنة إن شاء الله اللي ما جا. الأيام اللي ما جا كلها جنة، كلها جنة. راه هاتو شنو سميتها البرازيل مشات، غاتمشي يا ودي، راه غاتمشي. راه حنا المغرب هذا، وراه المغرب اللي يعرفوه. يلا الخوت، تحياتي للجميع. وبصراحة دابا حنا بغينا نحدوا هنا المشكل، ما كاينش المشكل الحمد لله. البارح المغرب لعبوا 1-1 مع البرازيل، والصراحة كانوا في واحد القمة وكانوا رائعين وغاية في الروعة، وكانوا الصراحة اللي السيباري، الصراحة السيباري، السيباري، السيباري. وشكون هذاك اللي ماركا الثاني؟ الصراحة أنا لا، هذاك البرازيل ماركا فينيسيوس. البرازيل، الفينيسيوس. ديش بينا وبين شي برازيل، راه حنا خصنا غير المغاربة يا ودي، حنا خصنا الكاس. إن شاء الله غنتأهلوا، حنا أصلا تأهلنا، وإن شاء الله كاس العالم في الجيب. وتحياتنا للمنتخب المغربي 1-1، وتحياتنا للمدربين واللي كيسهروا على راحة هذا الفريق هذا اللي أنه تكون من 1-1 إلى حتى وصلوا إن شاء الله. أودي شوف أولدي، أنت غتحطني. غنحطك، غنلوحك. غتحطني إن شاء الله. غنلوحك. غتلوحني. تحياتي للمغرب. وبصراحة المنتخب المغربي كان رائع وغاية في الروعة، مشهد كان غاية، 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 غاية. يلا ولدي شوف، حطني. صافي، دابا نلوح. صافي، دابا نلوح. رزقي يلا، على تحيات. الله. كان معكم رزقي دير على رزقي على الله وانت قناتي غتلقاها. رزقي على الله، وكان معكم بي بي سي ياسين. انا نصور، انا نصور. لا بلاش.